السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 8 بارتي 8 من سلسلة شروحات المادة ديال الإيكونومي مونيتير فينونسيير ديال سيمستر 3. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غنهضر لكم على لي كلاسيفيكاسيون دي زاكتيف فينونسيي. شفنا أن لي زاكتيف فينونسيي اللي كيكونوا نيغوسيابل في المارشي فينونسي، المارشي دي كابيتو، اللي كيكون ليشونج ديالهم. دابا نشوفوا لي كلاسيفيكاسيون ديالهم. Pour la classification des actifs financiers, il y a les instruments de placement ou les instruments de financement. نبداو les instruments de placement. Pour les instruments de placement, on a les instruments du marché monétaire. Il y a donc les titres négociables dans le marché monétaire. Donc il s'agit de l'ensemble des TCN. Les TCN, les titres de créance négociables. Donc les TCN, les قلنا qui sont négociables dans le marché monétaire, فيهم les bons de trésor négociables, BTN. Les BTN, les bons de trésor négociables, être émis par le trésor d'une valeur unitaire de 100 000 dirhams et qui rapportent une rémunération fixe ou variable. Donc, les bons de trésor négociables, هما des têtes شكون كتخرجهم les trésors. الفالور unitaire ديالهم كتكون 100,000 درهم. واللي كيمشي يشري هاد لي بون واللي كيملكهم كيستافد من واحد الغيمينيراسيون. هاد الغيمينيراسيون تقدر تكون فيكس ولا فاريابل، يعني واحد الفائده كتقدر تكون فيكس ولا فاريابل. يعني انا مثلا واحد الاجون كاباسيتي دو فينونسمون كيمشي للتريزور الخزينه، كنشري من عندهم دي بون دو تريزور موبينوي اللي الفالور ريليتير 100,000 درهم. دونك كنشري مقابل انني تنستافد من واحد لي زانتيري. ابخي كاين لي بيي دو تريزور. هاد لي بيي دو تريزور نفس ديال لي بون، غير هاد لي بيي دو تريزور شكون كيخرجهم؟ سو سون دي تاتر ايمي باغ لي زونتربريز، كتخرجهم لي زونتربريز. دونك كتمشي انت مثلا اجون ا كاباسيتي دو فينونسمون، كتمشي لي زونتربريز وكتشري من عندهم هاد البيي دو تريزور، هما راه كيعطوك مقابل ديالهم كتستافد من لي زانتيري. ايضا عندنا لي سيرتيفيكا دي ديبو. لي سيرتيفيكا دي ديبو تا هما دي تاتر qui sont émis par les établissements de crédit, مثلا les banques. تا هما دي تاتر يمشي مثلا للبنكه وكتشري عندهم زي سيرتيفيكا دي ديبو، دونك مقابل كيكون عندهم واحد الريمونيراسيون. ابخي عندنا لي بون دي سوسيتي دو فينونسمون. هاد لي بون دو سوسيتي دو فينونسمون ce sont des bons émis par les sociétés de financement. دونك هما واحد لي تاتر شكون كتخرجهم les sociétés de financement. Donc avec un montant unitaire de 250 000 dirhams et une échéance allant de 2 à 7 ans. Leur rémunération peut être fixe ou variable. Donc, بالنسبة لهاد les bons de trésor, عفوا les bons de société de financement, هما des titres شكون كيخرجهم les sociétés de financement autorisées. Donc كيكون لو مونطون انيتير ولا الفالور انيتير ديال هاد لي بون هادو تيكون 250,000 درهم، ولا شيونس كتكون بين عامين حتى ل7 سنين. دونك لا ميم شوز بوغ هاد لي بون هادو كيكون عندك واحد الريمونيراسيون اللي كتقدر تكون فيكس او فاريابل. دابا نشوفوا لي انسترومون دي مارشي فينونسي. لي انسترومون دي مارشي فينونسي اللي هما لي اوبليغاسيون، لي اكسيون اي لي او بي سي في ام. دونك نبداو بلي اوبليغاسيون. سندات les obligations, ce sont des valeurs mobilières représentant une créance envers les organismes émetteurs, banques, institutions financières, États, entreprises. Donc, les obligations, c'est des valeurs mobilières, des actifs, des titres qui représentent une créance envers les organismes émetteurs. Les obligations, je qui بيعوهم les entreprises, les banques, l'État, les institutions financières. يعني هذوك les agents a besoin de financement. يعني واحد الagent a besoin de financement، محتاج الفينونسمون. شنو كيدير؟ كيمشي للمارشي فينونسي وكيخرج دي زوبليغاسيون، كيبيع دي زوبليغاسيون. يعني كنجي انا اجون ا كاباسيتي دو فينونسمون، مثلا ميناج اجون ا كاباسيتي دو فينونسمون، عندي لا كاباسيتي باش ندير الفينونسمون لواحد الشخص اخر، كنمشي لا بورس باغ اكزومبل وكنشري هاد لي زوبليغاسيون، كنشري هاد السندات عند لي زونتربريز. دونك ملي كنشري عندهم السندات كيكون بالنسبه ليا انا كريونس اونفير هاد لي زونتربريز، يعني انا اللي كنتسالهم، لان لوبليغاسيون كان بحال اللي كنسلفهم الفلوس.
انا تنسلف هاد لونتربريز الفلوس، ولونتربريز شنو كتعطيني بالمقابل؟ كتعطيني اوبليغاسيون اللي كيكون ليشيونس ديالها محدد. مثلا ليشيونس ديال هاد لوبليغاسيون 10 سنين، 10 سنين عندي يردوا لي الفلوس ديالي بحال اللي كنت مسلفهم. دونك ملي كنسلفهم كيعطوني هاد لوبليغاسيون، بالمقابل هاد لوبليغاسيون انا راه كنستافد من واحد الانتيري، يعني كنشد الفلوس ديالي وكنستافد من الانتيري، يعني كل شهر ولا كل واحد البيريود، المهم واحد البيريود سواء يكون منسيال تريمستيريال اكسيتيرا، كيعطوني واحد لانويتي، يعني واحد الريمينيراسيون على هاد لوبليغاسيون هادي. دونك elles peuvent être émises en monnaie domestique, monnaie locale, ou monnaie étrangère. هاد لوبليغاسيون يقدروا يكونوا بالموني ناسيونال مثلا المغرب الدرهم، ولا موني étrangère يعني الدوفيز. Il existe différents types d'obligations. Le OBCA, le OBCE, une obligation à bon de souscription action, ou la obligation à bon de souscription obligation, ou la les titres de participatifs qui انواع ديالهم. Donc les obligations peuvent être émises à taux fixe ou taux variable، يعني هذاك لو طو دانتيغي اللي كتربح على لوبليغاسيون يقدر يكون طو فيكس ثابت، ولا يقدر طو فاريابل اللي كيتغير على حساب لا بيريود. دابا نشوفوا لي زاكسيون. Pour les actions, les assurances sont émises par les sociétés cotées sur le marché ou qui désirent entrer dans le marché. Donc les actions, الأسهم شكون كيخرجهم؟ كيخرجوهم هادوك المؤسسات اللي كيكونوا في لو مارشي، يعني في لا بورس، في البورصة، ولا اللي كيبغوا يدخلوا لو مارشي. Ces sociétés formulent ici le désir de faire appel à l'épargne publique en vendant une partie de leur capital. يعني هاد لي زونتربريز ولا هاد لي سوسيتي اللي كاينين في لا بورس، اللي كاينين في لو مارشي، ولا كيبغيو يدخلوا لو مارشي، كيمشوا كيعرضوا للبيع لي زاكسيون، كيعرضوا للبيع لي زاكسيون، يعني اون بارتي دو لور كابيتال. يعني ان هادوك لي زاجون ا بوزوان دو فينونسمون كيمشوا لا بورس باش يقلبوا على الفينونسمون. دونك بالمقابل شنو كيعرضوا هما؟ كيعرضوا لي زاكسيون، les actions ديالهم. كيجيو هادوك لي زاجون ا كاباسيتي دو فينونسمون، مثلا لي ميناج كيجي يشريو هاد لي زاكسيون. بالمقابل ملي كتشري لي زاكسيون راه كتولي اكسيونير مع لونتربريز، يعني بحال اللي كتشري واحد لا بارتي من الكابيتال، كتكون اكسيونير معاهم، كتشري من واحد بارتي دو كابيتال. دونك émettre des actions, c'est une façon d'accroître sa notoriété mais aussi de financer son développement. يعني واحد لونتربريز واحد لا سوسيتي من كتبيع هاد لي زاكسيون هادو في لو مارشي راه كتساعد في الفينونسمون ديالها، يعني كتجيب لو فينونسمون لو موين دو فينونسمون ديالها باش تفينونسي لي زانفستيسمون وباش تفينونسي هاد لي ديبونس ديالها. دونك le détenteur d'une action dispose d'un certain nombre de droits dont les plus importants sont le droit de vote et le droit de participer au partage des bénéfices par l'intermédiaire des dividendes. يعني ملي كتملك واحد الشخص اللي كيملك لي زاكسيون، ملي كتشري واحد لي زاكسيون ديال واحد لونتربريز، اول حاجه راه كتكون شريك مع لونتربريز، كتكون شريك معاهم في الكابيتال، يعني كيكون عندك عده امتيازات. من الامتيازات اللي كيكون عندك، من الحقوق اللي كيكون عندك الحق دو فوت، يعني ملي كيديروا واحد الاجتماع ديال لاسومبلي جينيرال اوردينير ديال لا سوسيتي ولا ديال لونتربريز، عندك الحق انك تحضروا، عندك الحق انك تصوت، عندك الحق انك تساهم في اتخاذ القرارات، اللي كيكون عندك بليزيور دروا. اوسي كيكون عندك لو دروا دو بارتيسيبي او بارتاج دو بينيفيس، يعني عندك الحق انك تستافد من الارباح ديال لونتربريز باغ ما يسمى بلي ديفيدوند. يعني ديفيدوند هو لا باغ اللي كيشدوا لي زاكسيونير في السوسيتي من البينيفيس. دونك يعني اكسيون، ملي كتشري اكسيون يعني كتكون شريك في لونتربريز. باغ كونطخ ملي تشري زوبليغاسيون راه ما كتكونش شريك، كتكون بالنسبه لهم غير واحد المدين ليهم، يعني انت تسلفهم الفلوس، ولكن اكسيون كتكون اكسيونير معاهم. دونك هاد لي زوبليغاسيون كيعطوك لي زانتيري على حساب الدين اللي عطيتيهم. باغ كونطخ لي زاكسيون كيعطوك الانتيري على حساب هذاك سميتو، على حساب هذا الكابيتال ديال، على حساب لا باغ ديالك من الكابيتال سوسيال. دونك دابا نشوفوا النوع الثالث ديال لي انسترومون اللي كاينين في لي مارشي فينونسي، هما لي تيتر او بي سي في ام. شنو هما لي تيتر او بي سي في ام؟
Les titres OPCVM sont des titres émis par les organismes de placement collectif en valeur mobilier. Donc on a des titres سواء كيقدروا يكونوا les actions les obligations شكون كيخرجوهم لواحد الاورغانيزم واحد لا سوسيتي متخصصه اللي هما شنو هما ما يسمى بالاو بي سي في ام اللي هما l'organisme de placement collectif en valeur mobilière. شفنا les obligations les actions شكون كيخرجوهم les agents à besoin de financement يقدروا يكونوا ايطا يقدروا يكونوا entreprise يقدروا يكونوا institution financière etc. ولكن هاد تيتر او بي سي في ام كيخرجوهم دي زورغانيزم اللي هما متخصصين شنو هما الاو بي سي في ام les organismes de placement collectif en valeur mobilière. دونك بالنسبه لهاد لي زورغانيزم كاين جوج انواع ديال لي زورغانيزم اللي هما لي اف اس بي et les SICAV. Les FSP et SICAV sont des organismes respectivement fonds communs de placement de la société d'investissement à capital variable. Donc les qui les titres de l'OPCVM. Ces organismes, les organismes de l'OPCVM, qu'est-ce qu'ils font? Collectent une épargne qu'ils placent en action obligation. يعني كيديروا l'appel l'épargne. كنجي مثلا انا agent à capacité de financement ما بغيتش نمشي انا لي زونتربريز ولا هذا كنمشي عند هاد لي زورغانيزم هادو هاد لورغانيزم كندير ليبارن ديالي كنحط ليبارن ديالي شنو كيعطيوني بالمقابل كيعطوني لي زاكسيون اوبليغاسيون دونك اون ديستينغ انسي لي او بي سي في ام اكسيون كاين لي او بي سي في ام اكسيون او بي سي في ام اكسيون كي انفيستيس دون لي زاكسيون يعني هاد ليبارن ديالك كيحولوه لك اكسيون كيعطوك بالمقابل ديالو اكسيون. Les OPCVM obligations qui investissent en obligations. L'épargne ديالك كيعطوه لك المقابل ديالو des obligations. Et les OPCVM diversifiés. Les OPCVM diversifiés هادو qui investissent en actions en obligations كيعطوك بالمقابل ديالهم des actions et des obligations. دابا نشوفوا نوع اخر ديال les classifications des actifs financiers ou les instruments de financement. Pour les instruments de financement, contrairement aux instruments de placement, les instruments de financement sont des créances qui naissent de la volonté des deux contractants. Donc, les instruments de financement, à l'axe des instruments de placement, qui ont la volonté des deux contractants. Ce sont des créances. Les instruments de financement, ce sont des créances. Il y a deux agents. À savoir un prêteur et un emprunteur. Il y a دائن ومدين. دائن ومدين financement. يعني ما كاين لا اكسيون ما كاين لا تيتر لا والو. يعني ديريكتومون كتمشي كتسلف عند الشخص هذا كيكون لا فولونتي كتمشي عنده كتقول ليه سيدي انا بغيت واحد الدين كيعطيك الفلوس ما تعطيك لا مقابل ديالهم لا اكسيون لا اوبليغاسيون لا والو. يعني كتكون غير واحد الكونترا. C'est généralement le cas lorsqu'un agent financier contracte un prêt chez une banque. Ni maintenant un agent financier par exemple une entreprise ou l'État ou la ménage qui يمشي يدير واحد الكونترا ديال واحد l'emprunt واحد ديت من لا بنك كيمشي يتسلف من لا بنك هذا انسترومون دو فينانسمون انسترومون دو فينانس راه يقدر يكون امبران كريدي ا كور تيرم كريدي ا لونغ تيرم اكسيتيرا دونك هذا كيمشي ديريكتومون عند البنك ما كيعطوني لا مقابل ديالو لا تيتر لا اوبليغاسيون لا اكسيون لا والو كيعطوني كريدي ديريكتومون دونك كندير واحد الكونترا ديال لومبران on voit qu'ici le lien entre les deux agents est personnel et direct alors que dans le cas des instruments de placement le lien est impersonnel puisqu'on fait intervenir le marché. Donc le cas des instruments de placement راه كانترفينير لي مارشي ضروري من لو مارشي باش نقدر نديرو فينانسمون باش نقدر نشري هاد لاكتيف فينانسي ضروري من المارشي. باغ كونطخ في لي انسترومون دو فينانسمون ما كاينش حتى مارشي كاين واحد الليان اللي هو بيرسونيل اي ديريكت اونتر لي دو اجون ديريكتومون كنمشي لا بنك كيعطوني هاد لي كريدي هادو اللي بغيت. نتمنى انكم فهمتوا هاد الاكسبليكاسيون هادي. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنهضر عليكم على الكلاسيفيكاسيون ديال لي زيتابليسمون اللي كيديروا هاد الفينانسمون سواء لي بنك لي زيتابليسمون دي كريدي البنك سنترال التريزور نهضر لكم نشرحهم لكم بالتفصيل هذا وابخي ان شاء الله غنهضروا على البارتي ديال لا كرياسيون مونيتير.